سلام البنات، لاباس؟ كي درتو؟ مزيان؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا ان شاء الله بالف خير ومبروك عواشركم، وهذا رمضان ان شاء الله يدوزو عندكم بالصحة والعافيه. اليوم البنات جيت نشارك معكم واحد التحلية تركيه زوينة كتجي، وبغيت نشاركها معكم، والمقادير بسيطة. هانتوما كتشوفوا دابا شريت غير 5 دراهم ديال الكوك، هانتوما 5 دراهم ديال الكوك. انا طلقتها في اللاطه غير صغيرة، عندي 30 على 20 لاطه غير صغيرة. وغنحتاج كاس ونص ديال الحليب، وغنحتاج كاس العنبه ما عامرش ديال الدقيق ال force المزيان، وغنحتاج سنيده، هانتي الكاس ما عامرش ديال سنيده على حسب الحلاوة اللي كتبغيو نتوما، وفانيا. هذه في الخلطة الاولى انا غنشاركها معكم دابا. عرضها البنات، عرضها فوق البوطه. هانتوما البنات دابا رديت الحليب فوق البوطه، غنزيد عليه السكر باش يذوب، نحركو. من يذوب البنات غنزيد الطحين، وما غنتوقفش من التحراك حتى يتلبى. هانتوما الطحين غنضيف عليه فانيا. هانتوما البنات درت الطحين، دابا درت نص كاس ديال سنيده فجوج كيسان د الحليب البنات، ودرت نص كاس ديال سنيده، ودرت الكاس قريبا يعمر ديال العنبه، ها هما كتشوفوا ها هو قريب يعمر. درتو هانتوما دابا غنبقى عليه بالتحراك حتى تلبى لنا هاد التلبية، هاد التحلية ما نخليوهاش تكور. من بعد غنزيد الفاني، والفاني كتعطينا واحد النكهة زوينة. اللي بغى يزيد حتى جوج صافي، ونخليوها تتحرك، نحركوها مزيان البنات. هانتوما البنات دغيا تلبات صافي. دابا غنسيقوها على داك الكوك. هانتوما البنات دابا درتها، وشوفوا البنات راه دغيا تقالت، دغيا عذباتني باش طلقت هاد شوية هذا. هانتوما واخا خليت الجوانب بالكوك، دابا غنديرها تبرد، غنديرها تبرد، وغندير عاود هاد الليمون، غندير شوية ديال السنيده غير شوية، وغندير 4 المعالق ديال الطحين ونردهم عاود البوطه.